قامت تهزى على الألحان حورية، وجه من الحسن نور بأول إشراقه. يا فتنة الزين يا العنق السنافية، يلي وصوفك تسر القلب وأعماقه. سبب حضورك له النوبات نفسية، ما فاتهن وصفات الراقي وترياقه، ما فاتهن وصفات الراقي وترياقه. قطوة حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود. الفخر والعز عملاقة، زود على الزين من قوم وجاهيه، من لعبة الفخر والعز سباقه. طبي على الشوط دورك يا السنافيه، نوره وراك البني يمشن على الساقه. يا فتنة الزين يا العنق السنافيه، يلي وصوفك تسر القلب واعماقه. من طابع الحسن بين الغيد حورية، ام الحسن قلبها تزايد حراقه. سبب حضورك له النوبات نفسية، ما فاتهن وصفات الراقي وترياقه. بين العذارى من جات فردية. قطوة حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود. على الغيد صاعقة سماوية، عيونها بالحالة والزين سراقة. ملامح الحسن في أسماء طبيعية، والمدح يشفق لبنت المفخر شفاقة. بنت السلاطين والروس الكبارية، سعود بن أحمد المطروخ بأخلاقه. واخوانك اخوانك اليدارة الهيئة، عزومهم للفخر والمجد تواقه. اهل السطر والحماية والشهامية، خصيمهم في الملاقة بعثر اوراقه. آلاد سعود لهم سيرة بطولية، على سطور العلا والعز دفاقه. قامت تهزأ قطوة حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو.